الرابط ديال الفيديو غتلقاوه عندي هنا لتحت في الصندوق ديال الوصف. السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير. المهم اليوم جيت نشارك معكم هذا التطبيق، الصراحة زوين زوين بزاف، الخدمة ديالو ما كتعداش 2 دقائق. قلت علاش لا ما نشاركوش معكم. المهم انا هنا رجعته بالعربية، الا بغيتو المهم باي لغة هنايا كتكليكيو على اللغة، الا كان français بغيتو تردوه بالعربية كتكليكيو هنا على اللغة. هيا كاين انجليزية، اسبانية، فرنسية، عربية، برتغاليه. المهم هنايا كاين ال langage، اي لغة بغيتوها. من بعد غنجيو هنايا يسجل، هنا الفوق الاسم كامل غنحطوه كيف ما هو في la carte nationale، لان في السحب غنحتاجو الاسم ديالنا كامل. هنا لتحت ال email adresse، email address غديروا هنايا Gmail، اي Gmail دخلوه هنايا. هنا لتحت الجنس، كنت ذكر غدير ذكر، كنت انثى غدير انثى. هنا password، هنا يطلبوا لك ال mot de passe، اي mot de passe درتيه هنا عقل عليه لان بيه غتبقى تدخل التطبيق. لتحت تعاود كيطلبوا لك تعاود الرقم السري اللي درتيه الفوق غديروه لتحت بحال هاد الطريقة. هذا انا غير كنشرح لكم. هنايا قالك je ne suis pas un robot، يعني غيجربوك هنايا واش روبو ولا انسان باغي يدخل للتطبيق. غتكليكي عليها، من بعد غدير هنايا لتحت، غتهبط لتحت تسجيل الدخول. هنا من بعد ما دير هنا مباشرة بعد ما ديروا تسجيل الدخول، انا déjà خدمت فيه البارح. هنايا مباشرة ما كتدخلوا كيعطيوكم 5 دولار. اول مرحلة فاش كتدخلوا هنايا كيعطيوكم 5 دولار، هاد 5 دولار ومن بعد ما كتخدم عليها نتوما يعني الدولار كيتزاد، وصل 12.9 دولار. المهم الطريقة ديال الخدمة كيفاش دايرة، ها نتوما غتهبط لتحت، هبط هبط هبط، هنا علامة تجارية جيد جدا غنكليكيو عليها. من بعد compléter، كليكي على compléter، احصل على المراجعة التالية، كليكي على احصل على المراجعة التالية. تبعوا معايا المراحل، كليكي عليها، خرجت لنا للصفحه. ها نتوما الا لاحظتوا الدولار تزاد، كانت 12.9 هي رجعت 13.15. اي مرحلة اي مهام قمت بها كيتزاد الدولار ديالك، عقلوا معايا 13.15. نوليو نهبطوا المرة الثانية، نكليكيو على علامة تجارية كنساليو شي 5 المرات ولا 6، compléter، احصل على المراجعة التالية. ها هي بقات في 15 رجعت 13.41. يعني ما حدكم كتخدموا والدولار كيتزاد. نرجعوا علامة تجارية جيد جيدا، نهبط لتحت دير compléter، نعاودو نرجعو حتى كنكملو المهام، compléter. هانتوما الدولار رجع 13.93، رجع باقي علامة تجارية جيد جدا، compléter. هنا صافي قالك تمت المراجعات، كملت المهام. غنجي لهنا لهاد النقيطات الزرق الفوق، كليكي عليهم، ساليت المستوى الوظيفي 1، غندوز للمستوى الوظيفي 2، كليكي عليها، نزلو لتحت نفس الطريقة، جيد جيدا، غنكليكي عليها كذلك، compléter. قبيلة كانت 12.9 دولار، دابا رجعت 15.6 دولار. محدكم كتخدموا الدولار كيتزاد. نزل لتحت كذلك جيد جيدا، compléter، حتى كتكملوا المهام بنفس الطريقة وحصلوا على المراجعة التالية. صافي من بعد ما كتسالي شي 5 المرات ولا 6 المهام، صافي تمت المراجعة، لا تتردد في العودة خلال 8 ساعات، يعني بعد 12 الليل تعاود تقدر تخدم. هنا كتشوف الدولار ديالك كيتزاد. هنا نطلعوا للشريطات الزرق الفوق، كليكي عليهم. هنايا هذا المستوى الثالث، من بعد ما كيتسجلوا 3 الناس من مورا كيتفعل الحساب ديالهم. كتقدر دوز للمستوى الثالث، كتبقى تخدم في النهار المستوى الاول والثاني والثالث، والدولار ديالك كيتزاد. هنا الاحالات، دخل الاحالات، هنا تقدر تنسخ هنا الاحالات اللي الناس اللي دخلوا موراك كيبقاو يبانوا لك هنا، الدولار ديالهم كيتزاد. هنا لتحت هنايا هذا الرابط ديالك تقدر تخرجو. اشنو اخر؟ طريقه ديال السحب، طريقه السحب ها هي ينسحب. ها انتم تقدروا اللي عندكم الحساب PayPal تسحبوا منه، USDT، Skrill، Western Union. هنايا كطلب لك 100 دولار باش تقدر تسحب من وكالة بنكيه برا، اما ال PayPal كتوصل غير 80 دولار كتسحب الفلوس نتاعك. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى الفيديو يعجبكم وما تنساوش. صراحة الخدمة ديالهم كتعدى 2 دقائق، نتمنىكم كاملين تشاركوا فيه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.